مساء الخير، مساء العافية، شلونكم حبايبي؟ عساكم بخير وبصحة وعافية يا رب. ونبدي بالفيديو مالتنا بالصلاة على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، ونقول بسم الله ونبلش بالفيديو مالتنا. اليوم أنا وياكم راح نسوي مرقة الشجر اللي أغلبها ما تاكلها، ما أعرف لوش، بس هي طعمها كلش طيب، وياها تمن الشعرية. تعالوا وياي نسويها خطوة بخطوة. بنات سووها على هاي طريقتي وراح تندعوا لي، طعمها كلش طيب. ونقول بسم الله ونبلش. عندي هنا كيلو من الشجر، هنا قبل ما أقشره غسلته، ورا ما قشرته همين راح أغسله. بنات القشر مال الشجر خشن ويلم تراب، فهنا غسلته مرتين. وهسه نجي على التقطيع، راح أقطعه درق أو تحبون مكعبات بكيفكم، هو بساعة أصلا راح ينمرد ويستوي الشجر، فهنا التقطيعة تعجبكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد ما قطعت الشجر والبصل هسه نجي نحمسه. خليت شوية زيت وأضيف البصل وأخلي شوية يذبل، بعدين أضيف الشجر وأخليه نحمسه سوا. وراح أضيف ويا الشجر فصين ثوم، الثوم راح ينطي طعم كلش طيب للشجر. وأغطيه وأتركه دقيقتين شوية يتعرق ويذبل، بعدين نضيف التوابل. وهاي التوابل كالآتي: فلفل أسود وكركم وكاري وكمون وملح ونومي بصرة واحدة. وبعد ما ضفت التوابل أنص الطباخ وأخليه على نار وسط، وأظل أحمس بالتوابل والشجر لحد ما يذبل ويطلع نكهة التوابل ويتغير لون الشجر. وأضيف الحمص. بنات أنا الحمص ما أضيف الحمص الإصحاح، أضيف الحمص المجروش، أطيب من الحمص الإصحاح. ليش؟ لأن الحمص المجروش يخلي المرقة تكون ثخينة عكس الحمص الإصحاح، وينطي طعم أطيب وتصير ثخينة وطعمها كلش طيب. شي أكيد الحمص سالكته. وراح أضيف كاسة. وهذا الشجر بعد ما انحمس صار لون الشجر كلش حلو، راح أضيف الحمص. وراح أضيف المي كاسة ونص، ما راح أضيف هواية، أحب الشجر يكون ثخين، إذا نضيف مي هواي ما راح يكون طعمه طيب، فهذا المي كلش كافي. وأغطي الشجر وأتركه يستوي على راحته. ونروح نسوي التمن الشعرية. راح أضيف شوية من الزيت وأضيف نص كوب من الشعرية. أنا هنا التمن مال حصة نقعته قبل نص ساعة، لأن تعرفون تمن الحصة يحب نقع، فلازم نقعه قبل ما نطبخه بنص ساعة. ضفت الشعرية وحمستها، وورا ما تغير لونها راح أضيف التمن. حتى يكون التمن مفلفل وشكله حلو لازم نشوحه بالزيت لمدة دقيقتين، وبعدين نضيف المي ونضيف الملح. وهاي المرقة مال الشجر كملت وكمل غدانا، وهسه نبلش نصب. شوفوا لي قوام الشجر شلون صار كلش حلو. التمن. بسم الله الرحمن الرحيم. وهسه نصب التمن، وسهمكم يا رب مليون عافية. وها هي والله كمل غدانا لهذا اليوم. سهمكم يا رب مليون عافية. ولهنا حبايب قلب وصلنا لنهاية الفيديو. استودعكم بأمان الله وحفظه، مع السلامة.